Hello hello يا أصدقاء. حليب، توست وبيضة. في البداية راح أجيب ماعون وأطق البيضة، وراح أخلي حليب سائل. كنت في البداية ما أدري عندنا حليب سائل، فجيت أخليه حليب بودرة وأخبطه ويا مي، يعني عادة هم يصير، بس أنا راح أخلي هذا الحليب. وراح أخلي شوية دارسين أو قرفة أو شنو تسموه انتم بكيفكم، وهم نخبطهم كلش زين. وهسه راح أجيب التوست وراح أخليه بالخليط اللي سويته، وراح أحمصها بالطاوة. شوف ايش صار بالطاوة. راح أسوي بطاوة ثانية، هم راح أعيد العملية مال توست وهيجي. هيك صار شكلهن. راح أخليهن بماعون، وهذا شكله بعد ما حمصته بالطاوة، شكله صار يخبل. هسه راح اخلي عليه شوية عسل. هيك كمان عندنا French toast.